الشتا دخل علينا يعني محتاجين حلويات تدفينا. تعالوا نعمل مع بعض أحلى مانكي بريد أو مخبوزات بالقرفة زي ما بتسموها. في بولة العجان هنضيف نص كيلو دقيق ومعلقة لبن بودرة وعليه رشة ملح وكمان معلقة خميرة، وهنضيف 2 بيض وعليهم نص كوباية سكر وكوباية لبن ونص كوباية مية، وهنعجن كل المكونات مع بعض لمدة دقيقتين. ودلوقتي هنضيف معلقتين زبدة وهنعجن العجينة لمدة 5 دقايق كمان لحد ما العجينة تلم معانا ويكون ملمسها ناعم زي ما انتوا شايفين. هنلم العجينة ونحطها في بولة وهنسيبها تخمر لمدة ساعة، وعلى ما تخمر العجينة هنجهز الحشوة بتاعتنا. هنجيب الزبدة السايحة وهنخلط السكر مع القرفة وهنركنهم على جنب، وبعد ما العجينة هتخمر معانا ده بيكون شكلها. هننزلها على الرخامة أو الكاونتر اللي احنا بنشتغل عليه وهنقطعها بشكل متساوي وهنشكلها لكرات صغيرة. هناخد كل كورة من العجين وننزلها في الزبدة السايحة وبعدين نحطها على السكر والقرفة اللي احنا عملناهم، وبعدين هنرصها جوه القالب وهنسيبها تخمر تاني لمدة نص ساعة، وهندخلها الفرن على حرارة 180 لمدة 20 دقيقة. وبعد ما تخرج من الفرن هنقلبها وهي لسه دافية وهننزل عليها الحليب المحلى المكثف أو صوص الكريم تشيز اللي عملناه مع السينامون رولز قبل كده، وهتدوقوا أحلى مانكي بريد أو مخبوزات القرفة مش هتبطلوا تاكلوها طول الشتا. يا رب الوصفة تكون عجبتكم.